السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة جافا سكريبت. في الجزء السابق قلنا زدنا الفورم ديالنا. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش اول حاجه نريكوبيريو لي فالور اللي غيدخلنا لوتيليزاتور عندنا هنا في لو شون. فاش يكليكي على فاليدي فخصنا نريكوبيريهم، فغادي نعاود نرجع للمين بوين جي اس. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نريكوبيريو الفورم، فغادي نزيدو واحد الفاريابل نسميها فورم، وغادي نريكوبيري الفورم اللي عطيناها الايدي اللي هو فورم، فغادي نريكوبيريها بالايدي ديالها اللي هو فورم، وغادي نزيد لها واحد الايفنت اد ايفنت ليستنر. الايفنت اللي هو سابميت، يعني فاش نكليكيو على سابميت فغادي نيكزيكوتي واحد الفونكسيون. الفونكسيون هادي هي باش غادي نريكوبيري لي شون ديالي. هو الشون غنريكوبيريو اللي هو التايتل غادي نريكوبيريو حتى هو بالايدي ديالو اللي عطانا اللي هو تايتل. فنفس الشي بالنسبه لي شون الاخرين، فعندي الاوتور وعندي ISBN، فغادي نريكوبيريو الاوتور ونريكوبيريو ISBN. فنفس الايدي اللي كاين الاوتور وكاين ISBN. ثاني حاجه غادي نديروها هي غادي نزيدو هنا واحد الايفنت، حيت الايفنت سابميت فاش كنكليكي على فاليدي فغادي يتنفذ هاد الايفنت اللي هو سابميت. فهاد الايفنت هذا غندير ايفنت بوين بريفنت ديفولت، يعني باش ما تاكتواليزاش لاباج. حيت الا لاحظتي قبيله فاش كليكيت على فاليدي فدابا فاش كنكليكي ما كتاكتواليزاش لاباج، راه كانت هنايا واحد العلامه ديال الاستفهام كانت اكتواليزات لاباج. فاول حاجه غادي نديروها غادي نتيستيو بعدا الا كان تايتل كيساوي لنا الفيد ولا الاوتور حتى هو كيساوي لنا الفيد، او لا ISBN حتى هو كيساوي لنا الفيد. الا كان شي واحد من هادو غادي نيكزيكوتيو واحد الفونكسيون غادي نزيدوها من بعد اللي غادي نافيشيو بها الايرور. الا ما كانت حتى شي حاجه غادي نزيدو واحد الحاجه اخرى. فدابا هنايا غادي نديرو غير واحد التيست، غادي نافيشيو في الكونسول console.log error veuillez remplir tous les champs. هادي الا كان عندنا شي شون اللي هو فيد هنايا غادي نافيشيو مثلا سوكسي، نقولو سوكسي. فإلا جينا دابا نشوفو نانسبكتيو فغادي نشوفو الكونسول. فإلا كليكينا على فاليدي فنرجع للكونسول عندي سوكسي، شي حاجه ماشي هاديك هنايا. فهنايا كنتيستي حتى بالتيب، فغادي نديرو التيست بلا تيب. نديرو غير جوج ديال ايكوالز، ما ديرش 3 حيت ب3 كيتيستي حتى التيب. فإلا درنا فاليدي دابا فمازال كيعطيني السوكسي في التايتل اوتور. فين شنو كاين المشكل معرفتش علاش. فنورمالمون راه هذا هو خصو ريكوبيري التايتل. عندنا الايدي، نشوف الايدي عطيناهم الايدي ديالهم هاك، ايدي ISBN ايدي اوتور ايدي تايتل. راني انا غلط بعدا، راني عارف ماشي كنريكوبيريو لا فالور فاليو ماشي كنتيستي. فانا كنتيستي نسيت ما ريكوبيريتش لا فالور، فخصنا نريكوبيريو لا فالور اللي كاينه في لو شون. فانا فقط كنريكوبيريهم، داكشي علاش ما كيديتكتاش بانهم كيساويو الفيد. فدابا انت كتشوف ايرور في رومبليغ تو لي شون. فإلا عمرت وخليت واحد
فغيعطينا نفس الايرور. الا دابا عمرنا كلشي ودرنا فاليدي فعطانا السكسي، يعني كاع لي شون ديالنا صحاحين. فدابا غادي نخدمو على إلز ومن بعد عاد نشوفو الايرور. فغادي نكري واحد الكلاس، فسبق وشفنا الكلاس كيف شفنا في الأجزاء السابقة نسميها بوك. هاد بوك هادي غادي نكري فيها كونستركتور. الكونستركتور اللي سبق وهضرنا عليه واللي قلنا هو اول ميثود اللي كتيكزيكوتا اون فوا كنكري لوبجي من لا كلاس. فهاد الكونستركتور غادي يكون فيه تايتل اوتور و الاي اس بي ان، وهنايا غادي نعطيهم لا كلاس ديالي. غنقول تايتل كيساوي تايتل وغادي نقول اوتور كيساوي لنا اوتور، وغادي نقول اي اس بي ان كيساوي لنا اي اس بي ان. فدابا انا كريت لا كلاس، فإن فوا غادي دوز الامور ديالي بنجاح. هنايا غادي نكريي اوبجي من لا كلاس، غنقول بوك ايكالا نيو بوك، وهاد البوك هذا غادي نعطيوه التايتل اوتور اللي ريكوبيرينا والاي اس بي ان. غادي نجيو باش نتستو بان الامور ديالنا زدت بنجاح. غادي نقولو console بوان لوغ بوك. فإلا درنا اكتواليزي دابا ما عندنا والو. الا درنا فاليدي غيعطينا ميساج ديرور. الا درنا تيست جينا لهنايا درنا هكذا. فإلا درنا فاليدي غادي يعطينا بوك اللي هو عبارة على اوبجي فيه التايتل والاوتور والاي اس بي ان اللي ريكوبيرينا. فدابا ملي ريكوبيريناهم هاد الكلاس بوك هادي غادي نزيدو فيها واحد الميثود اللي غادي نسميوها ستور. غادي نديروها ستاتيك. فسبق وهضرنا على الميثود لي ميثود ستاتيك، ماشي نسميوهاش ستور، نسميوها اد بوك. اد بوك اللي غادي تاخد لنا البوك اللي هو اللي كرينا، وغادي نزيدو واحد الفاريابل اللي هي بوكس اللي غادي تكون اراي. هاد الفاريابل اللي هي بوكس اول حاجه غادي نديروها هي غادي خصنا نتيستيو بعدا واش عندنا شي كتوبه ولا ما عندناش. حيت الا كانوا عندنا الكتوبه خصنا ضروري ما نزيدو عليهم هذا اللي غادي نزيدو دابا، فهمتي؟ خصنا بعدا نريكوبيريو الكتوبه اللي عندنا ديجا كاينين في اللي ديجا كاينين في كيسميتو اللي ديجا كاينين في الاخر في اللوكال ستوريج باش نزيد عليهم هذا الكتاب هذا. والا ما كانش عندي هذا الكتاب ديجا كاين غادي يعني نزيدو. الا ما كانت عندنا يعني البوكس اللي هي الاراي الا كانت فيد غادي نزيدو فيها هذا الكتاب هذا كاول كتاب، والا ما كانتش فيد غادي نزيدو هذا الكتاب على الكتب الاخرين اللي ديجا كاينين. فغادي نزيدو واحد الفونكسيون ولا واحد الميثود واحده اخرى غادي نسميوها حتى هي تكون ستاتيك. غادي نقولو get books. غادي نديكلاري واحد الفاريابل اللي هي بوكس، غادي نعطيوها الراي ديال الفيد. فغادي نتيستي غنقول if local storage، يعني راه هادشي راه سبق شفنا get item. الا كان عندي الايتم اللي هو بوكس كيساوي لنا null، يعني الا كان فيد. فهنايا في هاد الحاله هادي شنو غادي نديرو؟ غادي فعندي هنايا بلا ما نانستونسيوها هنايا نانستونسيوها هنايا، حيت من بعد خصني نروتورنيها. فإلا كان عندنا يعني الا ما كانوش عندنا البوكس، الا ما كانوش عندنا الكتوبه في اللوكال ستوريج، فهاد البوكس يعني هاد الراي غادي تكون فيد خاويه، يعني يلا عاد غادي نزيدو اول كتاب. والا كانوا عندنا ديجا الكتوبه فغادي نريكوبيريهم كيف سبق شفنا من قبل. قلنا بارس كنحولوهم للجافا سكريبت اوبجيكت، وغنقول local storage get item اللي هو البوكس. من بعد ما غادي نريكوبيريهم فقط غادي ندير لهم الريتورن بوكس كنريتورنيهم. دابا ملي غادي نريتورنيهم هنايا هاد الكونست هادي اللي زدنا هنايا اللي هي الكونست بوكس غادي نتستي بها. فهاديك الفونكسيون اللي هي
يعني ستاتيك، فغنقول book.getBooks. فدابا هاد getBooks شنو غيكون فيها؟ اول مره غادي يكون فيها الفيد، حيت انا هنا في اللوكال ستوريج. الا جينا اللوكال ستوريج عندي، فانا في الابليكيشن، فالبوكس نقدروا نسبريميو هذاك الشيء كان عندي من قبل. فالبوكس ما عنديش شي اراي اللي هي بوكس، هو ملي غيقلب عليها انا ما غاديش يلقاها، غادي يريتورني لنا الاراي اللي هي فيد، يعني خاويه ما فيها والو. باش حنا غادي نزيدو فيها هذا الكتاب هذا اللي دخلنا اول مره اللي كرينا هنايا، وإلا كانوا فيها كتب من قبل غادي يريتورنيهم باش عاوتاني نزيدو عليهم هذا الكتاب هذا الجديد. يعني ما نزيدوش كتاب، يعني ما كنزيدوش اول مره، وانما كنزيدو ثاني او الثالث او الرابع مره. وغادي نقولوا books.push book، يعني غادي نزيد هذا الكتاب هذا غنزيدو في الأراي اللي هي بوكس. ومن بعد عاوتاني غادي نديرو local storage.set item كيف شفنا من قبل، و set item اللي هو بوكس. وغادي قلنا كنحولو عاوتاني لسترينغ، حيت باش تونجستري قلنا في اللوكال ستوريج خصهم يكونوا سو فورم ديال سترينغ، كنحولهم لجيسون. فدابا هنايا غاد بلاصه ما نديرو هاد console.log غادي نديرو بوكس ولا book.add book، وغنعطيو الكتاب اللي دخلنا هنايا. فإلا جينا دابا ودرنا شي تيست this is my first book، author مثلا الصمدي، SPN 46 إلا درنا validé وجينا لهنايا غادي نلقاو بان البوكس فيها التايتل. كليكينا هنايا غتلقى التايتل this is my first book، الاوتور فيه الصمدي، والكتاب SPN هو هذا. فالكتاب ديالنا تزاد. فدابا كيف ما شفنا فزدنا اول كتاب، فغادي نوقف هنا وغنتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نكملوا البروجي ديالنا.